الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. غارات الطيران الحربي تستهدف حي القابون بدمشق. الطيران الحربي على حي القابون بدمشق. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بس تبدو التجمعات تستر عنا. الله أكبر، بس لا توطي دقة معه. أبلع أبلع أبلع.